lights flashing, sick of being poised. Now my neck is open wide. Salam les bnets, j'espère que vous allez bien. Alors, on se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo un peu spéciale. نتوما اللي بروبوزيتو عليا نديرو عجبني السوجي باسكو شفت بلي يفيد قداه من وحده سورتو ديالو الباك اوسي للبنات اللي ديجا سكنوا في لا ريزيدونس وميم هما يقدروا يدوا دي زيدي. الوغ انا درت هذه لا فيديو دون اكسبيريونس دون اني لميت لي زيدي تاعي كل حبيت نفيدكم بها. حاجه اخرى ثاني في الفيديو هذه حطيت غير حوايج لازمين خلا تقدروش تتخلوا عليهم. الحوايج الزايدين كل واحد وكيفاه يحب كل واحد وكيفاه ملف يعيش في دارهم. وثاني اذا شفتوا حاجه ناقصه في لا فيديو ما تنسوش تخلوها تحت في لي كومنتير باش هكا يستفادوا البنات. و aussi خلوا لي لافي تاعكم. let's go. premièrement نبدو بديكوراسيون et des indispensables. تحتاجوا un box تحطوا فيه قاشكم في البلاكار، une paire de draps وحده نص وواحد تغطوا بيه، مخدة بها باللوز تاعها بيان سور. تحتاجوا aussi لان ريدو و دو بريفيرونس تجيبوا معاه باش باسكو الضوء تاع الشمس الصباح يكون قوي. aussi un porte-manteau يتعلق ورا الباب اي ساعة هذه كل واحد كيف ما يحب. اي تحتاجوا لون غالونج باسكو كل واحدة عندها اون سول بريز باش تحطوا فيها الشارجور وريفريجيراتور وبلاك. اي تحتاجوا لون فيوز شارجابل تلقاوها في لي كوبور دالكتريسيتي تساعدكم. اي aussi تحتاجوا لان ميغوار تقدروا تجيبوا واحد فيكسي تعلقوه في الحيط ولا هذا الي بورتابل تقدروا ميم تحطوا في ساكم وتخبوه في البلاكار تاعكم. تحتاجوا ثاني لون تابل بليونت كيما هذه تقدروا تقروا عليها فوق السرير، تقدروا تاكلوا فوقها. الي تري براتيك وتقدروا aussi تخبوها في البلاكار باسكو صغيره. aussi تحتاجوا لان ديسوندلي و ان تابي. ننصحكم تخيروا هذه لا كاليتي جايه اون ديري حنبل ولا كيما نقولوا قبل باسكو تطبق وتقدروا تخبوها في الكعبه فاسيلمون. نجو دركا الحوايج ليجيان اي تحتاجوا لامبو بلاستيك هذا تدوه معكم لي سالدون حاشاكم، تحطوا فيه ان جيل دوش، un dentifrice et bien sûr une brosse à dents, savon et un gel nettoyant, une gant de toilette. هذا تدوه معكم les toilettes حاشاكم. il est très pratique وما يفزدش en même temps. تحتاجوا aussi لون تروس تحطوا فيها لا كريم هيدراتون تاعكم، فازلين هذه كل واحد كيف يحب، دي لانجيت، ان دي ماكيون البنات لي ماكيجو اي ان سيزو باش تحتاجوه، اي اون بروس ا شوفو باش ما تقعدوش مكشردين. اوسي تحتاجوا لون كراب، دي انفيزيبل ريزيرف، ان بوندو ريزيرف اي بارفان اي ان ديودورون. et une petite boîte تحطوا فيها المساسك و des épingles surtout البنات المتحجبات يحتاجوها ياسر. voilà. pour les accessoires ديريهم une boîte métal تحطي فيهم les accessoires يحتاجين durant une semaine، منها protection ومنها arrangement les accessoires تاعك. للمكياج البنات لي ماكيجو ادو معاكم غير ليسونسيال باش ما يفزدش لكم ميكاب تاعكم، فون دو تان، برونزر، اكران توتال، غسيل، ايلاينر، بشكير اي بشكير صغير، دي شوسيت. aussi تحتاجوا دو بيجاما au moins par semaine مي انتم ادو معاكم ريزيرف ما تدروش. اي حاشاكم دي كلاكيت تدوروا بيهم في لا شامبر. اوسي ننصحكم ادو دي كلاكيت حاشاكم تروحوا بيهم لي تواليت باش تقعد لا شامبر تاعكم نظيفه.
et une petite boîte نحط فيها les cotons-tiges et les cotons-disques, un porte-stylo aussi, دو معاكم إبرة وخيط en cas تتقطع عليكم حاجة تريباروها فمي. نجو دركا لافيسيل، تحتاجوا برشا حوايج، مي انا دركا نحط لكم غير ليسونسيال. الوغ تحتاجوا الصحن، صحن يكون غارق، صحن تاع مرقة، اي صحن اخر. تحتاجوا الماء تحطوا فيها السكر، اون بوتي تحطوا فيها الماء، هذا البول الكتريك ساعدني ياسر، موس، ان طرشون تمسحوا فيه، اون كاسرول ولا طاوة. اوسي تحتاجوا هذا الكسكيس، تغسلوا فيه لي فروي تاعكم، كيس تشربوا فيه الماء، كيس تشربوا فيه جو، اي ان بورت مونجي. اوسي تحتاجوا هذه مغرفة تاع اللوح باش كي تحركوا فوق لا ريزيستانس ما يضربكمش تريسيتي. اي هذه الباطة تحطوا فيها الملح، اي تحتاجوا المقلة. تحتاجوا اوسي الكرباية، تحطوا فيها لافيسيل تاعكم في البلاكار هكا باش تكونوا اورغانيزي وما يزوجش فيكم الماء نتاعكم. فريمون ساعدتني ياسر. اي اوسي تحتاجوا لان باكي تغسلوا فيه الماعن، اون راكليت، اي مصالحة، اي حاجاكم نشافة. تحتاجوا اوسي القفة صغيرة، تدوها معاكم للريستو، ولا كي تروحوا تقضوا الفوايي تهزوا فيها. نحط فيها اون بواط، نحط فيها المغارف ومغرف وفرشاطة. elle est très pratique. عجبتكم وما تنسوش تبارطاجوها مع دي نوفو باشوليير وصحاباتكم اللي ساكنين في لا ريزيدونس، وما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، تابوني سور انستغرام. خليكم لتحت.